خوتي خواتاتي السلام عليكم. مرحبا بكم معنا من جديد في القناة ديالنا قصة وحكاية، قصص وحكايات من الواقع المغربي. فأهلا وسهلا ومرحبا بكم وبكنا من جديد في هذه القناة. وعلى بركة الله، لما نطولوا عليكم كيف ما عودناكم نبداو السرد ديال الأحداث ديال القصة ديالنا. القصة ديالنا مغربية وغادي دينا مدينة ديال العرايش. مدينة ديال العرايش أواخر ديال الألفينات، يعني 2000 2001 في أواخر التسعينات وبداية الألفينات. ما واحد الشاب سميتو إبراهيم. قبل ما نسردو القصة ديال إبراهيم نحاولو نرجعو للطفولة ديالو شوية، شوفو إبراهيم كيفاش كبر كيفاش عاش، من بعد عاد نحكيو القصة ديالو. إبراهيم واحد الدري لي زويون ظريف مؤدب ود الناس داخل سوق راسو. نشأ وتربى واحد التربية اللي حسنة بزاف. كان هو الدري الوحيد وسط الأسرة ديالو. الأب والأم داروا كل ما في جهدهم باش داك الابن يتربى ويكبر وينبت نبات حسن كما كيقول، ويكون ولد اللي زوين وتعطى به المثل اخلاق والتربيه ديالو. كبر وقرا، خدا الشهاده ديال الثانويه ديالو وما قدرش انه يكمل القرايه. فعل شي مشاكل دراسيه وطيش ديال الشباب الى اخره. بعد ما خرج دوز العام الاولاني العام الثاني، غير جالس كيتسكى في الارجاء ديال العرايش، ما كيدير والو، غير جالس كيدور. 3 سنين قبل الألفين، يعني في 97، بداية 97 نهاية 96، غادي يقترح ليه واحد خالو انه يتعلم الصباغة. وملي ضبط الصباغة مزيان راه غادي يدبر ليه على خدمة في اسبانيا. ابراهيم عجباتو الفكرة، فرح بزاف، دخل وبدا كيتعلم الصباغة. لمدة ديال 3 سنين هو جالس كيتعلم الصباغة. شاد شوية الحرفة، شاد الأساسيات ديالها، زاد تعلم مزيان. من بعد ما تعلم وتقادد، قادت الأمور ديالو في الحرفة. غادي يولي يقترح ليه فكرة واحدة أخرى، هي أنه خصو يتعلم شوية ديال اللغة الإسبانية باش ما يصعبش عليه التواصل تمايا في إسبانيا. زاد تعلم شوية ديال اللغة وقادر المسائل ديالو اللغوية، زاد حسن المستوى ديالو. الصباغة ولا معروف، إبراهيم ولا معروف في الصباغة وفي الدومين ديالو. 2001 2002 إبراهيم كان قدر أنه يتعلم الصباغة وشد الحرفة مزيان وولا صباغ. وغادي يوفي داك السيد بالوعد ديالو، وغادي يدبر ليه على كونطرا مع واحد الصباغ تمايا كاينه في اسبانيا. مشى ابراهيم، بدا كيخدم شويه اللغه اللي تعلم راه عاوناتو، وبدا جالس كيضرب بريكولات، بريكول هنا بريكول ليه بريكول هنا. شهر تعرف على شي مغاربه، ولا كيمشي مره يخدم عندهم في النوار. يعني اي واحد خصو شي صباغ ولا شي حاجه، بلا ما يتصل بالمقاوله اللي فيها ابراهيم، ولكن كيمشي عندهم سبت وحد ولا شي سويعات خاويين. هذا باغي يفيرني الباب، هذا باغي يفيرني الخشب ديال الباب، هذا باغي كذا شي لعيبه في الجرده. كيمشي كيخدمها لي من غير انه كان كيخدم الصباغه. كان عنده شي بريكولات في البني بلومبي وشويه ديال الجارديني، يعني كما كيقولوا سبع صنايع والرزق ضايع. مشى على هذا الحال هذا، زاد طورت الامور، اكتشف الاجواء اكتشف الارجاء، وقرر انه يدير مقاوله ديالو. ابراهيم دار مقاوله ديالو، الصباغه والبناء، نقية الحدائق إلى آخره. ولا تا هو كيستقطب الشباب المغاربة تونسيين جزائريين اللي كاين تما في إسبانيا، يمشي يقلب عليهم في دوك الأحياء الهامشية وكيجيبهم كيخدموا معاه في النوار. أسس مقاولة ديالو وتشهر تما في العرايش. ولا كيمشي ويجي للدار ديالهم، الأمور المادية تحسنات، وبقى على تواصل مع الخال ديالو، راه منساش الخير ديالو. بقى على هاد الحال هذا، من بعد غادي يتلاقى بواحد البنت سميتها جاكلين. تلاقى بواحد البنت سميتها جاكلين، هي كانت خدامة في واحد الشركة، وتواعدوا للزواج وبداو المسيرة ديالو. إبراهيم ملي دخل الحياة الإسبانية مبقاش هو إبراهيم، تبدل شوية. الزيارات ديالو للأهل ديالو تباعدو، الرسائل ولاو قلال فاش كيصيفطهم. دخل إبراهيم في واحد العالم ديال لي زافير، الصفقات، وراكم عارفين ديك الحياة شنو كتبغي. ولا كيمشي للبيران، حياة ديال البطخ، حياة ديال الزهو النشاط، وسط هاد المعمعة وسط هاد الدخان وسط هاد العجاج اللي عايش فيه إبراهيم. غادي يلقى راسو تبلا بواحد البلية
اللي لا ينجي منها أي مسلم، اللي هي صراحةً اللي خايبة بزاف وكتشتت الأسر وكتشتت كلشي. هاد البلية هادي بلا شك راه شكون عرفتوها، جبلة بالقمر، جبلة إبراهيم بالقمر. المقاولة بدات كتراجع، ما بقاتش كيما كانت. المقاولة مابقاتش كتدخل الفلوس، ولا إبراهيم داكشي اللي صورو كيطبو في القمر وفي الشراب والحشيش. ديما أي حاجة صورها كتمشي للقمر، ولا الحشيش ولا الشراب. جاكلين صابرة معاه، مرة كتخاصم معاه، تغوت عليه، تنهرو، ولكن والو. إبراهيم اللي في راسو القمر والطاسة وبس. استمروا على هاد الحال هذا سنين. إبراهيم غادي ترزق عنده واحد البنيتة، غادي يختاروا من الأسماء هبة، اللي كيعتبرها هبة من عند الله سبحانه وتعالى، وغادي تكون مفتاح ديال الخير عليه. دازت أيام، إبراهيم لقى راسو زاد غرق في القمر وزاد غرق. جاكلين صابرة عليه على ود ديك البنيتة هبة. من بعد راه إبراهيم صافي غادي يطب كلشي، طب كلشي، طب في المقاولة، في الماتيريال، كلشي باعو وقمر به، لدرجة أن حتى شي واحد ما بقى كيتيق فيه، وحتى شي واحد ما بقى كيغوت له باش يجي يخدم معاه. جاكلين ولات هي المعيل ديالو وديال البنيته ديالهم هبة. إبراهيم في ديك الأيام اللي كانت عنده الفلوس راه تعرف على بزاف ديال الأصدقاء، منهم الصالح ومنهم الطالح، منهم المزيان ومنهم الخايب. بقى كيتواصل معاهم. وفي ديك المعمعة كان كيعرف واحد السيدة كان سميتها إليزابيث. هاد إليزابيث هادي كانت هي من دوك الناس اللي كيمشي يقمر في الكازينو ديالها، وكيجلس عندها وكيشرب بيرات مرة يكمي شوية الحشيش تمايا. إبراهيم ملي شاف قضية مبقى فيها لا فلوس لا والو، ولا تا هو فحال دوك المغاربة اللي كيجمعوا داكشي اللي قديم وكيهبط للبلاد يبيعو، يدور به الحركة ويولي يرجع. ملي ساقت هاد الأخبار هادي قلت ليه علاش ما ديرش معايا واحد لافير، انا نبقى نعطيك الطوموبيله من عندي ونشارجيها لك بالسلعه وكلشي، وانت غير هبط للبلاد وبيع، وداكشي اللي صورتيه نقسموه. ولكن ملي تكون جاي على مني، راه كاين شي وحدين غنصيفط لهم شي سخره ديالهم تمايا، وملا يكونوا جايين حتى همايا راه غادي يصيفطوا لي سخره ديالي. ابراهيم ملي سمع هادشي هذا والقضيه مبقاتش فيها لا فلوس لا والو، وهاد السيده كدور معاه مره اليزابيث دايره معاه زوين، تشري الحشيش مره تدخل الكازينو ديالها، قال صافي ماشي مشكل نيسرو معاه. إبراهيم ولا كيهبط 4 المرات حتى ل5 المغرب في العام، يعني بمعدل 2 مرات في الشهر، أو 2 مرات في الشهرين. المهم يعني عنده 12 شهر كيهبط فيه 5 المرات، كل مرة وفوقاش ما رشقت ليه كيهبط مع ديك السلعة وديك الخردة، كيبيعها تما في البلاد ويولي يرجع. هبط المرة الأولانية، مشى باع الخردة باع داكشي، وهو راجع وقفوه قلبوه دوز. المرة الثانية كذلك، مشى رجع جا رجع. هيبة وجاكلين راهم عايشين ومبقاوش كيتسوقوا ليه حتى هو مبقاش كيتسوق ليهم، ولا كيهبط ديك الخردة وداكشي كيبيعو. ولكن كي يكون راجع كتلاقى إليزابيث، كتلاقى حتى هي كطلب من عندو الطوموبيلة ديالها وكتمشي في حالات. واحد المرة إبراهيم هبط وقالوا له غادي تجيب شي صخيرة من الشاون غيتلاقاك شي واحد تمايا. هبط إبراهيم باع داكشي اللي سالا، اتصل بجاكلين قال لها راه غادي نجيب واحد الصخيرة لواحد الناس وراه غادي نتعطل واحد السيمانة. اتصل بإليزابيث قال لها رانا بعت داكشي وأنا في الشاون. لقى شي ناس تمايا ما عرفهمش، أو شي سيكان، خداو الطوموبيلة حطو داكشي سدوه، قالوا ليه راه طريق السلامة. ديك الساعة إبراهيم قصد طنجة، دخل الميناء، داز النقطة ديال التفتيش. يلاه غادي يدخل في النقطة ديال التفتيش، كيوقفوه البوليس، الجمارك والبوليس. بداو كيقلبو حتى كيلقاو عند إبراهيم واحد السيكان كبار محطوطين تمايا. سولوه ديما من هاد السيكان هادو، قال لهم داروا واحد السيدة راه كنتسخر ليها. قلبوا دوك السيكان يلقاو فيهم الحشيش والغبرة والمصيبة الكحل. إبراهيم بغا يدافع على راسو، ما لقى باش يدافع على راسو، نتوما كانت لابساه. ديك الساعة قدموه للعدالة وبداو معاه التحقيق. إبراهيم مصر وكينكر بأن داكشي ماشي ديالو، وأنه هو ما عمرو دار هادشي هذا، ولكن التهمة وداكشي راه كان اكزاكت ولاصق وثابت. إبراهيم عيا ما يراوغ عيا ما يغوت، خرج الحكم وتحكم عليه ب5 سنين سجن نافذة وغرامة مالية بسبب ديك الكمية الكبيرة من المخدرات اللي لقاو. من بعد ما خرج إبراهيم
ما غادي يلقى حتى شي واحد كيساينو في الحبس، لا أسرتو لا الزوجة ديالو لا والو. قرر أنه يرجع ويبدا من جديد. حاول يتصل بالزوجة ديالو جاكلين وبنته هبة، راه ما عطاوش المساعدة في الأول لأنهم كانوا خايفين بلي يعاود نفس السيناريو. ولكن إبراهيم كان عازم أنه غادي يبني ويبدا حياته من جديد. عطاتو جاكلين فرصة جديدة وخرجات من الخدمة وأسست معه مقاولة، وبدا إبراهيم كيصبغ الديور وكينطلق في العمل ديالو. ولكن هاد المرة هادي حماس وحب ونشاط كبير. بدا إبراهيم يأسس مقاولة وكبرات ديك المقاولة وتيسرات الأمور ديالو، وقسم أنه ما عمرو غادي يقرب القمر ولا يطوف بساعته. وهنا غادي تكون سالات القصة ديالنا، وما بقى لينا غير نودعوكم ونقول لكم إلى اللقاء، ونتلاقاو مع قصة واحدة أخرى، ونتمنوا تكون نالت الإعجاب ديالكم. وشكرا على حسن استماعكم، وإلى اللقاء.